السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ والتلميذات في درس جديد من دروس writing. إذا شفنا في الدروس اللي دازو شفنا بعض الأنواع ديال الجمل بحال simple sentence وشفنا the compound sentence. اليوم في هذا الدرس الثالث غادي نشوفو the complex sentence. اوكي the complex sentence. نشوفو شنو هي the complex sentence. هو نوع من الجمل. مناش كيتكون هاد الجملة كيفاش كنكتبوه غادي نشوفو هاد لي زيكزامبل اللي جبت لكم وغادي ان شاء الله نفهمو مزيان. اذا ملي شفنا she didn't come to class because she was ill. ما جاتش القسم لانها كانت مريضة. هادي هي الترجمة ديالها. حنا ما كتهمناش دابا الترجمة غنشوفو هذا كيتسمى main clause ولا independent clause بمعنى يقدر يستقل بوحدو. هذه الجملة نقدروا نوقفوا الجملة هنا وكل شيء عندنا صحيح وعندنا المعنى كامل وما عندناش المشكل. اوكي she didn't come to class نقدروا نحيدوا هذه الجملة أخرى ونديروا full stop here. ولكن إلا شفنا الجزء الثاني لأن كيتكون من هذه الجملة she was ill زائد هاد because. إذا داخلة مع هذا هادو بجوج يعني ولا هاد البارت هذه كاملة كتعتمد على هذه. ما يمكنش توقف بوحدها، ما يمكنش نكتبوها بوحدها، ما يمكنش نجيو نقولوا because she was ill لأن الآخر غادي يسولنا ومن بعد دا يقولك so what. اوكي إذا خصنا شي حاجة أخرى. هذا لا، هذا كيتسمى the main clause ولا independent clause وهذا subordinating clause بمعنى بحال كنقولوا لو سو كابيتان. هذاك كاين لو كابيتان هو هذا وكاين لو سو كابيتان اللي تحت منو اللي كيتلقى الأوامر ديالو. حنا غنهضروا على because she was ill. اوكي غنشوفوا الجمل الاخرين اللي عندنا ومن بعد نرجعوا للشرح. when I arrived اذا هذه when I arrived عندنا كما she was gone. when I arrived she was gone هو the main clause وهذا dependent clause لأن فيه هذا when. ونفس الشيء I watched my best film after I had done my homework. إذا هذا النوع ديال الجمل كيتسمى complex sentences. يقدر يكون عندنا because she was ill and ونزيدو كلوز آخر ولا جوج ولا يعني نقدروا نزيدو جوج آخرين ثلاثة ما كيهمناش. ولكن باش يكونوا الجمل ديالنا مزيانين ومضبوطين حاولوا تكتبوا بهذه الطريقة subject verb object إلا محتاجينه ولا الكومبليمنت على حساب الجملة ونديروا الكونجنكشنز ديالنا. غادي نشوفوا subordinating conjunctions من بعد ونكملوا الجملة ديالنا بالسبجكت verb والobject ولا الكومبليمنت إلا حنا محتاجينه في الجملة. بمعنى ما نطولوش الجمل ما نكتروش الجمل. اللي تلقاو راسكم انكم كتبتوا جملة كبيرة فيها جوج ديال لي سوجي وزدتو الثالث وقفوا. قسموا الجملة تكون فيها فقط subject verb object ولا subject verb complement وزيدوا وحدة أخرى بحالها. يعني ما نكتروش. علاش؟ لأن ملي كنكترو الجمل كيوقع عندنا مشكل نقدروا ما نكونوش ضابطين شنو بغينا نقولوا بالضبط. يعني واخا نكونوا التفكير ديالنا مزيان ولكن الجملة شنو غادي يفهم فيها الآخر يقدر ما غاديش يفهم مزيان. إذا هذا هما أهم الأشياء اللي بغيتكم تركزوا عليهم مزيان بالنسبة لهذا الدرس. دابا غنشوفوا subordinating conjunctions هما هادو هما كتار ماشي بحال coordinating conjunctions اللي شفنا اللي مازال ما شافش الفيديو الاخر يشوفوا ديال compound sentences. هادوك السبعه مضبوطين يعني كاينين غير سبعه صافي راه مزيانين وكاين هادو فيهم كتار. هادشي راه جبت لكم غير عينه منهم وكاين عندنا بزاف ديالهم. اذا مازال غادي نلتجئوا لهم يعني غادي نشوفوا شي وحدين ولكن ما يمكنش نقراو كاملين. اوكي اذا نشوفوا عندنا مثلا after before since if when while although as soon as etc. باقي عندنا بزاف كان عندنا وحدين اخرين. هادو غير واحد العينه كما قلت لكم. دائما الا شفتوا عندنا جوج ديال الانواع ديال الكتابات نقدروا نكتبوهم في الوسط ونقدروا نكتبوهم في البدايه. غير هما اهم حوايج اللي مهمين بزاف اللي بغيتكم تضبطوا. ملي كيكون بحال هذا النوع هذا في الوسط شوفوا هنا ما كايناش الفاصله كاينه capital letter هذا خصو يكون capital letter وهنا full stop. هنا وين arrived عندنا فاصله عاد عندنا نقطه هنا
وسميتو هذا ما غاديش يكون كابيتال ليتر، هذاك الاول هو اللي كابيتال ليتر. اذا هذا كتابة صافية. I watched my best film، عندنا كما، وعندنا جملة كتكمل نقطة. هادو هما الامور اللي بغيتكم تخدموا عليهم. اذا حاولوا تكتبوا بحال هاد الجمل هادو، تكثروا فيهم بحال هادو اللي كيكونوا عندكم في الامتحانات. نحاولوا اننا بغينا نكتبوا باراغرافس، غنبداو بهادو بعدا نضبطوهم مزيان باش ملي كنكتبوا لي باراغراف ديالنا ما كيبقاش عندنا مشكل. حاولوا تستعملوا هذوك الجمل اللي عندكم، الكلمات اللي عندكم، وكتبوا بحال هذا النوع ديال الجمل. اذا مازال غادي نشوفوا ان شاء الله الانواع ديال هاد السبوردينيتين كونجنكشنز مع الكوردينيتين كونجنكشنز. غنشوفوا مثلا ديال الكوز اند ايفيكت، ديال كونسيشن، كونتراست، اديشن اتسيترا. ولكن كل واحد غنعطيوه وقته وفيديو ديالو صغير اللي باش نحاولوا نضبطوهم، يعني باش مابقاوش نخلطوا الامور. اذا وصلنا لنهايه هذا الدرس. الى عجبكم الفيديو ديروا لايك، وما تنساوش اللي مازال ما دارش سبسكرايب يدير سبسكرايب، وديروا الشعير مع your friends باش كلشي يستفد. والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.